انا بهالاثناء شيطان لعب بعقلي والشر ترس عيوني، وعيوني قامت تجدح نار. هي تعيط وتغلط، انا جريت المخدة ونمت فوقها وخليت المخدة على وجهها وخنقتها. ويا ما خنقتها بالمخدة تقريبا ظليت من 3 دقائق الى 5 دقائق انا نايم فوقاها وخال المخدة عليها، الى ان التقطت انفاسها الاخيرة وفارقت الحياة. انا هنا ظليت ما يقارب الدقيقة ودقيقة ونص اني هي فارقت الحياة واني فوقاها والشر بعده بعيني وناري ما جات تطفى. وخرت من عندها، ظليت صافن شنو اللي اسويه بعد ويبرد غليلي من عندها وضميري يرتاح من ناحيته. هو ما فكر انه البنية بعد فارقت الحياة وماتت، ظل الشر والتفكير الشيطاني يلعب بمخه الى ان شالها خلاها فوق السطح.